تنتهي المحاضرة أو ينتهي الأمر يعيد الجهاز ويأخذ بطاقة التعريف. هذا ما طلب مني أن أذكر به الإخوة. أيها الإخوة الأكارم، في صبيحة هذا اليوم يسعدني شخصيا أنا أن أقدم فضيلة الشيخ البشير. أنا ما أعرف كيف أقدم الحقيقة. هو يعني إذا كان الإنسان مثلا له طابع معين في حياته، فالإنسان يسهب في هذا الأمر، فله مجال معين في مثلا النواحي العلمية أو النواحي الدعوية. ولكن الشيخ البشير جزاه الله خيرا، ولا أزكي على الله أحدا، أنا أقولها من قلبي، يعرفني يعني هو ما أمالئ أحد ولا أجامل، إنما أقول ما أعتقد به. نحن بحاجة الآن في هذه الآونة، في هذه الفترة، أكثر من أي وقت مضى رجال من أمثال الشيخ البشير. لماذا؟ أنا أقوله بصراحة أيضا، لأنه نحن بحاجة العلماء كثر والحمد لله، هذا فضل من رب العالمين، والناس الذين اختصوا في مجالات العلمية المختلفة أيضا هم كثر ويعملون في الحقول المختلفة. لكن الفترة الحالية ينقصنا الدعاة، الشخص الداعية الذي ينام ويسهر وهو قلق على مستقبل رسالة الإسلام ورسالة المسلمين في هذا العصر، ليس فقط للمسلمين إنما للدنيا قاطبة. بهذا الحب، بهذا الاندفاع نحو هذا العمل المخلص الصابر الذي كما قلت وأنا أعرفه للشيخ البشير كيف يعيش مع الدعوة حتى في نومه، يعني حتى الأحلام التي يراها، يرى أحلام الدعوة، كيف يعمل كذا، كيف يعيش كذا. هذا الذي نحن بحاجة إليه. لديكم الآن أيها الإخوة يتحدث إليكم الشيخ البشير وهو الشيخ الداعية. أنا يكفيني أنه ما اختاره عنوان لمحاضرته دليل على ما قلته الآن. أترك له الكلمة وجزاه الله خير. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، ولم يقبضه ربه حتى أقام به الملة العوجاء، بأن قال الناس لا إله إلا الله. فاللهم صل على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، معشر الصالحين والصالحات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل كل شيء نشكر الإخوة الذين كانوا سببا في هذا الاجتماع وفي هذا المؤتمر، أن يجعلهم الله مفاتيح للخير مغالق للشر، وأن يعيننا وإياهم على فعل الخيرات وترك المنكرات. فإخواني وأخواتي، موضوع كلامنا كما هو بين أيديكم وبين أعينكم دور الشباب، وكل ذي شأن كبير كان من قبل صغيرا. الشباب في الوسط، كل ذي شأن كبير كان من قبل صغير. شباب، اغتنم شبابك قبل هرمك. هذه الحياة ليست مستمرة، فيها هرم. أما في دار الخلد، في دار السلام، شباب بلا هرم وصحة بلا سقم
وحياة بلا موت. هذه في الحياة الأبدية في دار السلام. أما هذه الحياة المؤقتة ضروري نغتنم فيها شبابنا ونغتنم فيها عمرنا وصحتنا وفراغنا وغنانا حتى نقدم لأنفسنا. فنحن الآن اجتمعنا في هذا المكان من أرض الله. الأرض كلها لله يرثها من يشاء من عباده، ونحن أبناء نفس واحدة، سواء الحاضر منا داخل القاعة أو الخارج من القاعة. السكان في هذا البلد كلهم أبناء هذه النفس الواحدة، كلكم لآدم وآدم من تراب. نحن أولاد آدم. أول مخلوق من الطين هو آدم. الله شرفه بأن خلقه بيده ونفخ فيه من روحه وأسجد له ملائكته وعلمه أسماء كل شيء. أكبر عالم في السماوات وفي الأرض هو أبونا آدم عليه السلام، أبو البشرية، أبو الإنسانية بما فيها، بجميع الملل والنحال، ذكرانا وإناثا، عربا وعجما. أبونا واحد، أمنا واحدة. الله خلق النفس الأولى آدم وكرمه وشرفه بأن أسجد له ملائكته، العالم النوراني، جنود الرحمن. الله اتخذ جنوده من الملائكة، ما اتخذهم من الإنس ولا من الجن. جنود الرحمن، وما يعلم جنود ربك إلا هو. أمرهم أن يحيوا الوالد، هذه النفس الزكية على الله. إن الله اصطفى آدم، الله شرف آدم، اجتبى آدم، ومن شرف الوالد شرف الأولاد. الله يقول ولقد كرمنا بني آدم، ما قال لا ولقد كرمنا مسلمين ولا مؤمنين، لا، بني آدم، أولاد آدم مكرمون مشرفون ما داموا على الصراط المستقيم، وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. هذا رب العزة لا يحابي أحدا، لا يخشى الدوائر، يقول وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. أضف إلى هذا أن رب العزة سبحانه وتعالى من هذا النفس خلق منها زوجها أمنا الأولى، ومن النفس الأولى والثانية بث منهما رجالا كثيرا ونساء. هذه ذرية آدم. ورب العزة سبحانه وتعالى من رحمته بالعباد اجعل كل مولود يخرج لهذه الحياة المؤقتة يخرج مزودا بالاستقامة. هذه فطرة الله، فطرة الله التي فطر الناس عليها. يخرج من بطن أمه فقير، عريان، حفيان، جيعان، ما عنده ساعة ولا عنده مال ولا عنده حساب في البنك ولا عنده سيارة ولا عنده مسكن ولا شيء، لكن عنده أغلى شيء في هذا الكون هو الدين، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم. الدين القيم. إن الحكم إلا لله، إن الحكم إلا لله. وراءها جاء ألا تعبدوا إلا الله، ذلك الدين القيم، ذلك الدين القيم. المعبود الواحد في الكون هو رب العزة سبحانه وتعالى. هذه فطرة الله. فنبدأ الآن حتى نصل للشباب. قبل أن يكون المولود شاب نبدأ في رعاية الشباب، وهم أطفال صغار رضاع. كل مولود يولد على الفطرة وأبواه. النبي الكريم صلى الله عليه وسلم يحمل الأمانة والرعاية لتكوين هذا الجيل حتى يكون صالح، ما يكون مفسد في الأرض من البداية. الأب والأم وأبواه، الوالد والوالدة، إما يحافظوا له على هذا النور
سعيدا، الله يجعلنا ويكون من السعداء، وإلا يكون الوالد والوالدة سبب في الخسران. وألا قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. قدم سؤال للنبي صلى الله عليه وسلم، قالوا يا رسول الله من أكرم الناس؟ ما دام كلنا لآدم وآدم من تراب، لا فضل، يقول الحبيب لا فضل لعربي على عجمي ولا لأبيض على أسود ولا لغني على فقير، يبين لنا. فالحبيب قال أتقاهم، القرآن واضح في القضية. قالوا لسنا على هذا نسألك، معلوم عندنا هذا. فقال لهم الحبيب صلى الله عليه وسلم